ليلة الجمعة الزهراء تنتقل من قبر إلى قبر، أكيد هي الآن عند ولدها هناك عند الإمام العسكري والإمام الهادي في كربلاء، واحد بالمدينة اتفرقوا عني وصار الشمل تبديد منهم من اجعاد قضايا ومنهم مني ومنهم دفن عندي ومنهم عنك بعيد سعد الله قلبك قبر الحسن عندي وقبر حسين. وهي تقول لا تحسبوني للرضا يا في طوس ما جاي ولا إلى بغداد ما رحت وتعلق كلها يوم عليهم نوحيت والجيب شق البعيد عني والذي عني قريب منها يا مبسامر ومنهم في خراسان ومنهم برض طيب قضايا ومنهم برضكم وعظم علي مصيبة المذبوح عطشان حسين وين اللي يواسيني على حسين. ماذا أقول في هذه المصيبة العظيمة؟ كأني بالإمام سلام الله عليه ليس عنده أحد، خد مد رجلي وأسمل يدي وعرق جبينه وسكن أنينه وغمض عيني رحم الله من نادى يا أيوة إمام أيوة سيدة يا بقي الحج سلام الله عليه يتيم وحيد أقول سيدي ومولاي. الليلة ليلة الجمعة ليلة تتعلق بالإمام وبالحسين سلام الله عليه، صحيح بقيت وحيدا فريدا واختفيت أيها الحج ونحن ننتظرك يا حجة الله يا يوسف الزهراء، ولكن لم تؤسر مثل ما أسر بنات رسول الله، كأني بزينب سلام الله عليها جاءت لتبحث عن أخيها الحسين، جاءت إلى المقتل نظرت فإذا بالسيوف والسهام حتى الحجارة والأخشاب كانت مرمية على ذلك الجسد المطهر، نحت السيوف ماذا رأت زينب؟ فإذا بجثة بلا رأس، أخذت جسد الحسين رفعته إلى السماء نادت يا جدة يا محمدة صلى عليك مليك السماء. لا يوم كيومك يا أبا عبد الله، اللهم احفظ زوال الحسين. إلا يوم كيومك يا أبا عبد الله، هذا حسينك بالعرايا مزوز الرأس من القفا مسلوب العمامة والرداء وكأني بهاتف يخاطب زينب يا ابنة الخيل من عتايا لا ترومي، رفع صوتك بعد أهل النداء وأهل العلو
ما لهذا الجلوس عند الجسوم بالعجل وادعيها يا يام قوم الضعاين شاية وخلي عزيزك عالثرى وركبي العواية روس اخوتك وياك بطراف العواسيل قدامك الكوفية بشري بالمصاي كأني بها اتمهل يا حادي بالسرايا لا تزعجوني يمجس بخو حسين ساعة وقفوني بل كان أغسل جثتي بدمعة عيوني ودموع سكنة والربا يا أبو هالغراي بيت الدعاء كأني بها التفتت إلى نحو العلقمة نادت يا عباس منت اللي جبتني بيدك يا خويا ركبتني طول الدرب ما يا فارقت بس ما رحت عني وعفتني عقبك بني أمي ولتني اي خذوني يسير ولا يا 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 شفيتني دقعد يا اخويا وشوف متني ترسيات زجر ورمتني إنا لله وإنا إليه راجعون نسألك وندعوك باسمك العظيم الأعظم العز الأجل الأكرم فرج عنا يا الله يا الله يا الله يا الله يا الله يا الله يا رحمن يا رحيم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك إخواني أخواتي نجمع إن شاء الله